بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم جبنا لكم نديرو قطايف كيما نعرفوهم كامل، كل واحد كيفاش يفوغيهم، كيف واحد يفرسيهم. كاين يفرسيهم باللوز، كاين يفرسيهم بالبيستاش، كاين يفرسيهم بيان سور بالكاوكاو باسكو على حساب لي موان تاعو. في بلاد تاع الصح نقولك منين جا الاخر جاو القطايف يفرسيوهم بالفرomاج موتزاريلا ولا ريكوتا ولا بون، هما نقولك ينوعوا في الفرomاج تاعهم. نبداو بالسيرو باسكو لازم نسحقوا شويه سيرو باش نشمخوا بها القطايف تاعنا. الوغ عندنا 2 كيسان السكر، بسم الله هكذا، وعندنا كسمه صافي نديروه يغلي. مور ما يطيب نعاودو نولو باش نوريكم كيفاش نخلطوا القطايف تاعنا. هاو السيرو تاعنا بدا يغلي، بيان سور نحسبوه 5 دقائق ونطفيولو. قبل ما نطفيولو نبداو نعصرو شويه قارص هكذا، سي بون هكذا ونطفيولو. هايلك السيرو تاعنا طاب، هاوليك دوكا تيك ندوبو الزبده بشويه تاع سيرو باسكو قالك كاين يدير القطايف الكولورون باش يجو حموره. الوغ هما واش يديروا لو سيرو في الكرا باش تتحمر بلا الكولورون. هاوليك صافي كندوبو الزبده تاعنا، هايلك المارغرين بلوتو ولا شويه السمن، ولا كاين اللي يخلط لها السمن وكاين اللي يدير مارغرين وكاين اللي يخلطهم في زوج. هكذا ندوبو مليح الزبده تاعنا ولا المارغرين. هايلك سنيوه بيان سور كيفاش نديرو لها الزبده ولا السمن ولا واش حبيتو. دوك نبداو ندخلو عندنا قطايف قطعناه الرقيق، شوفوا، وعندنا قطايف قعد شويه كبير هكذا. واش نديرو دوك هذيك الزبده اللي ذوبناها في العسل نديرو شويه منها هكذا باش نخلطوها. ندخلو لكم هكذا هكذا ونديرو اللي قعد هنايا هكذا. بيان سور نخدمو يدينا، بسم الله ندخلو مليح هذيك الزبده هكذا. شوفوا كيفاش درنا لها الزبده هذيك اللي درنا لها فيها السيرو هكذا. ندخلو بيان الزبده هذيك. اللي يحب يخلط لها هذيك المارغرين يخلط لها السمن يخلط لها سون بروبليم باسكو ميم السمن عنده البنه تاعو هكذا. ودوكا هنا هذا هكذا ها بيان سور القطايف هادوما اللي منا يكونوا مقطوعين كانا، فهمتيك، نقطعوهم بالمقاس ولا بالموس ولا باش حبيتو، ولا ما كانش ديروهم في الكونجيلاتور. كي تجبدوهم كونجيلاتور تقدروا تدقدقوهم هكذاك كونجلي يجيوكم ساهلين. هاوليك دوك نبداو نديروهم هذاك الصغير، هاوليك فرشوه كامل في لو با باسكو من بعد هاد لو با يولي من الفوق، صافي دير نفرشوه كامل هكذا تنكملو كاع هكذا كامل هكذا نمشوه كامل ونزيرو عليه هكذا. شوفوا نبلاطيو كامل هذاك الصغير. بيان سور دوك نزيدو هذاك الخشين هكذا فرشوه. عباكم اللي يدير هاد القطايف لازم يكون عنده 2 سنيوات، وحده كبيره واخرى صغيره، صافي وحده كبيره على الاخرى باش كي تروح تقلبها تجيها سهله باسكو هذه مش راح تطيب في الفوق، حنطيبوها فوق الفرن هكذا. نزيدو نبلاطيو وهايلك
موتزاريلا سكرفجناها باش تجينا سهله نديروها. بيان سور ما تلحقوش لي بور، صافي خليو قيس 2 سنتيمتر. هادوك كيفاش نبدا هكذا باش قيس ما نخلي لي بور ومن بعد ندير في الوسط. شوفوا هكذا، هايلك هكذا، شوفوا هنا في الوسط نزيد كيما نحب، كيما نقول لك لي موين كيفاش نحب، ولا نديرو بزاف ولا نديرو غير شويه. هايلك شوفوا خلينا شويه في لي بور، ما درنالوش الفرomage باش ما يتحرقناش، باسكو كي يطيب يبدا يذوب يروح لنا كاع سوغ لي كوتي. الوغ كي نديرو له هكذا شويه نيفيتيو ما يتحرقناش. دوك نكملوا القطايف اللي قعدوا لنا نفرشوهم كامل هكذا. بسم الله كامل هكذايا حتى نكملو كامل لا كونتيتي اللي عندنا. على بالي دوكا كنت تقولوا يا درا شحال دات هاد السنيوه تاعها، دات باكي ونص تاع القطايف، باسكو كانوا عندي 2 باكيات وقعد لي شويه منه. دوكا هكذا انا نبدا نبلاطي السنيوه. فوالا هكذا. قلنا هذا مش راح يطيب في الفور، راح نطيبوه فوق الفرن. دوك نشعلوا الفرن ونبداو نطيبوا به. تقولوا لي بلي السنيوه اللي فاش درتها يعني كحله كامل، باسكو علاه راح نطيب فوق الفرن هكذا ماشي هكذا سور كوتي. الفرن بيان سور ما يكونش قوي بزاف ما يكونش قليل بزاف، هكذا هكذا. صافي عندي كل شويه ندورها، كل شويه ندورها. على بالي هاد الاخرى تشد اليد. لي كوتي شوفوا لو بداو يحمروا صافي دير من تحت تكون طابت. نجيب سنيوه واحده اخرى ندير لها زبده ولا المارغرين ولا السمن ولا واش عندنا، نقلبوها فيها. صافي دوك كي نقلبها نوريكم كيفاش جاتني. هايك القطايف تاعنا طابوا، هي سخونه والسيرو يكون سخون كامل، لازم نسخنوه ولا كان برد لنا. صافي بالعقل برك. حبيت برك نقول لكم اللي ما عندوش سنيوات خشان غير ما يريسكيش يطيب فيهم، يطيب في المقله ولا في هذوك السنيوات الرقاق، باسكو هذوك السنيوات الرقاق يشدوا ماشي خشان ماشي ثقال. صافي تحرق لك بالخف القطايف تاعك. ديروه في المقله او كما عندكم سنيوات سي ميو هكذا. شربوها بيان كوم يلفو. هايلك هكذا. بيان سور لا ديكوراسيون تحبوا ديروا بيستاش ديروا، تحبوا كاع ديروا بالكاوكاو ديروا بالكاوكاو، حنا نديروا بالكاوكاو. بسم الله هذا كامل صاير داير هذا. درناها كامل. حابه برك باش نوري لكم هذيك موتزاريلا اللي درناها. شوفوا هايلك شوفوا شوفوا هايلك هايلك. شوفوا موتزاريلا كيفاش راهي. شوفوا شوفوا هايلك شوفوا كيفاش جات ما شاء الله. هايلك شوفوا يعني شهيتكم في الجنه. سمحوا لي اللي شافوها وتشهاو، سمحوا لي مي حبيت نوريها لكم باش تسيوها حتى نتوما وتريسوا فيها وبصحتكم. لا بروشين روسيت ان شاء الله.